راكاتزي كنقلب على الطريق لروما. نسيت كل الطرق تؤدي إلى روما، ونحن في روما. Estamos en Roma. جينا بارسيروس باش نشوفوا أصغر بلاد في العالم. El país más pequeño del mundo. أصغر بلاد في العالم بارسيروس. حنايا في سونترو هيستوريكو ديال روما. غنمشيو من هاد الجهة غنقلبوا شنو نقدروا نديروا في هاد المدينة هادي. ليتس جو. كومون سي ديسي انديامو راغاتسي. هذا هو الفوروم هنايا داكشي بحال والدي. والله الا خونا مزكنا. جروبات بحال هكا على برا كيلعبوا مزيكا ديال بصح. كيف ما كندور كنلقى الاثار هنايا ديال الرومان. Que yo soy fanática de las películas antiguas y todo eso, de los romanos, gladiadores y todo eso, pero verlo de frente es muy bonito y súper recomendado para que vengan. هنايا فين كلشي بدا داكشي ديال السيوفه والتشلاخ، داكشي ديال الغلادياتور والقتيله والذبيحه. صافي مشى فيها كفته. اللي كتشوفوا من مورايا كيعيطوا ليه التياترو دي مارتشيلي. هو تياتر رومان داير بحال الكوليزي، وداخل بنادم ساكن في الديور اللور وقدامه ما كيحلش الشرجم، عنده واحد الفيو واعره على الاثار ديال الرومان. شحال هادي هاد المدينة هادي غنية بالثقافة، غنية بالتاريخ ديالها. هاد المدينة هادي إلا كنت غنوصفها بكلمة وحدة، هاد المدينة غنية. الله، هاتي واحد الريح كيبرد شي شوية، كليماتيزور طبيعي. هنا ما عرفتش فين خرجنا. بغيت نقول لكم فين حنايا ولكن والله ما عرفت مكتوب تما بالرومانيه داكشي بالحروف اللاتينيه داكشي باللاتين. احسن حاجه باش نعرفوا شنو هاد الباطيمه وشنو مكتوب الفوق غندخلوا وغنكتشفوا شنو كاين لداخل. يلا معايا. كما شفتوا كنيسه بحال شي بنكه ولا شي بورصه ولا شي محكمه، ولكن من الداخل لقيناها كنيسه. هادشي داير بحال البراكديه. دابا نعمروا القراعي مورايا كما كتشوفوا الكوليزيوم. De aquí a la producción que no buscó los tiquetes no pudimos entrar. الكيشي باش تدخل الكوليزي والفوروم مسدود، خصك تقطع اونلاين، واونلاين ما بقاوش لي بي. Impresiones con la vista desde afuera, desde adentro le pudimos mostrar. بغاو ينصبوا علينا اليوم، بغاو يكسلونا. لي بي ديالهم زايدين واحد 15 اورو. خونا قلت ليه واش يتحاب لك انا جول سيزار ولا واش انا يلا حطاتني الطياره. بغاو يبيعوا لنا دوك التيكيات ديال المارشي نوار. ما تجيوش تاخذوا شي تيكي عند اي واحد هنا في الزنقه، راه غتزرفوا. غتصدقوا واخدين عند شي واحد، غتوصلوا قدام الباب غتسكانيوه وما غيخليوكمش تدخلوا. Así vamos a aprovechar para hacer fotos, videos de todo y mostrarles al menos a que así sea por fuera. من الكوفيد وكل شيء ولا في انترنت، اي حاجه خصك عليها رونديفو. سدوا الكيشيات، ما عرفتش فين غاديين في الدنيا هذه، ولكن هادشي ما كيبشرش كاع بالخير. هذا شارع من الشوارع الكبار اللي هنايا. دابا لقيتونا حنايا في الطريق باش نمشيو لذاك البلاد، باش نسلموا على بابا فرانسيسكو. وقيلا راه عطيتكم بزاف ديال لي زانديس وعارفيني فين غادي دابا. Van a conocer el país más pequeño, poblado por 800 personas. لقيتونا غنقطعوا هاد القنطره هادي وان شاء الله من موراها غنوصلوا لهاد البلاد. جيجا
موس. Parceros, ahora sí llegamos al país que le estábamos diciendo y ese. وصلنا دابا لهاد البلاد اللي من الصباح وانا برزت لكم راسكم قلت لكم غنكتشفوا واحد البلاد جديده. هاد البلاد هذه هي Vaticano. الفاتيكانو لا سيتي دو فاتيكان. مرحبا بكم في الفاتيكانو. بينفينوتي الفاتيكان. بلاد معزوله، عندها اللعيبات ديالها، عندها القوانين ديالها، واخا جات وسط العاصمه ديال الطاليان جات معزوله. الى تشوفوا في جوجل ماب غتشوفوا بان كاين الحدود، ما تقدرش تجي وتدخل لها هكاك، فهمتيني؟ غنكتشفوا ونشوفوا هاد الدنيا هذه كي دايره. نسلموا على بابا سميتو بابا فرانسيسكو، نسلموا على بابا فرانسيسكو ونديروا ليه جوج بويسات ونقولوا ليه تهلا لنا في الفاتيكانو ونعوجوا بحالنا. Van a venir con nosotros a verlo. الايام غنفوتوا هاد البارير وغندخلوا. لقيتونا كنا في الطاليان، دابا حنايا في الفاتيكانو. وصلنا الى هاد البليده كبيره. الدعوه ديال الدخله ديالها عرفتي كي دايره ولا واو. شوف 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 الضخامه تما. نعم سيدي، هذاك هو الشرجم باش كيخطب لهم البابا. النهار اللي كيخطب البابا كيخرج من داك الشرجم يقول لهم سينيوري، كلشي كيوقف. لقيتونا كنقلبوا على الدخله باش ندخلوا للداخل نشوفوا كي دايره الدعوه من الداخل، نكتشفوه. نعم سيدي. تما كاين عمر القراع هنا، نبدا نبيعهم اورو الوحده. بزنيسه واعره هذه. الماء الحياه. يلا دزنا الديوانه. حيدوا لي الطربوش. هاد الطريبيش هنايا خصني حيدوا لي الميكرو ديال الكاميرا. واش كتسمعوني مزيان ولا لا؟ وماريا قالوا لها خصها تلبس شي الحيبه على الكتاف. مصيبه عرفتي باش تدخل هنايا، عرفتي راه بحال المطار، سكانير بوليس تفتاش خوي جيابك. وحنا لداخل عرفتي داكشي كبير بزاف كبير. Primera vez en mi vida que veo algo tan, pero tan espectacular. لقيتوني داير عقلي. هذا اللي كتشوفوا من مورايا هو واحد من البابا ميت ودايرينو تما موميفي. الحماق فريمون بنادم تما ميت. ما نقدرش نوصف الضخامه ديال هادشي. اسمعوا الموسيقى. مع اليوم نهار الحد عندهم لاميس، ماشي حيت حنا مسلمين ما نقدروش ندخلوا الكنيسه ولا السيناغوغ. كيبقى بيت الله، كتدخل تشوف بحالك بحال الناس، بحال اللي غتدخل لشي تمبل. ماشي حيت غتدخل التمبل راه غتولي بوذي، ولا تدخل الكنيسه راه غتولي مسيحي. وحنا داخلين هنا جينا غير باش نتثقفوا ونخدروا عويناتنا كيفاش دايره الباطمه من الداخل، كيفاش داير الفاتيكانو. هنايا فين كلشي داكشي ديال المسيح ملي كيخرج. نتوما بارسيروس عندكم يتصحاب لكم شي لعيبه في شكال هادي. راه القهوه قهوه بارده ايزد كوفي. صافي سالينا النهار ديالنا. تمشينا 18900 خطوه، تقريبا شي 13 كيلومتر ونص ديال المشي. عرفتي رجلينا طايبين صافي، تسالات الحجره ديال بصح. بقيتونا نستريحوا هنا دابا شويه. حنا تقريبا شي 50 متر على لا فونتين دي تريفي. غنشوفوها وغنضفاو وغنعوجوا صافي. الله يجعل البركه. روما الا بغيتو تسراوا خص تاخذوا يومين حتى 3 ايام باش تسراوا في خاطركم. حنا درناها في نهار واحد، قرجه وحده. عرفتي هاد النافوره شحال عامره بالبشر. كلشي كيجي هنايا باش كيلوحوا الفلوس ديالهم ويطلبوا امنيات باش يتحققوا لهم. ¿Cuál es tu deseo? No se puede decir porque si lo digo no se cumple. لا أنا عارف. لا، لا ما عارف والو.